اروح خويا ديرهم لنا emporter هذا خويا. ندير؟ ما تزيدش تاكل. شو هما هادو كاع كي تقولي هادو؟ كاين هذا وهذا. انت درتي هادو كاع بالعليل ونطيحها في هذا الزيتون. صح. لا تقلقي جميلة. نديرها وحده وهذا نديرها وحده. ça c'est bon. جميلة بصح تقعدي تاكلي فيهم سيمانه في الدار. ارجوكم ما نعذبهاش. كسرتنا هي كسرتنا. لا تقلق. نعمة ربي اختي. عندهم كسرة شابة حلوة بالسانوتش. كسرة بالسانوتش. ميمي والدخلة الزينة مامو ميمي. دينا هي الكسرة الشابة. تاع السانوتش. جميلة تاكلي حية حلوة. شاهية. وين؟ المصرار راه فيك. جميل يسرق لكم كي حلو كي في l'hôpital نديك ال privé. جميلة لا تقلقي. شوفي شوفي روحي شوفي ال dessert هذا، شوفي بعينك. كاع ال dessert. روحي شوفي شو عندهم هكا. لا اقلق. روحي لا اقلق. روحي شوفي. شوفي شوفي فرونكي شبيه. نوضي نوضي تمشي. تزيدي تقولي لي نخرج ناكل برا نمشي فيك خدمي. روحي شوفي شو عندهم ما تكموندي. نوضي شوفي شو عندهم. salade de fruits كاين شابه. زعما تفرحي خل صايكي ذقتيها ماشي شابه. جميلة ضيعتي لهم الحياة. جيبي لي واحدة في الوقت. ماشي ذقتها. لا ما ناخذش تيراميسو كري في الوقت. ربي يخليك. كنت تيراميسو شحال تيراميسو كريتيك الشيكولا. خاطش جاي هكا تيك. خالتي خلينا نضربك الخدمية، خلينا نضربك. روحي كولي انت ديالك. مسكينة ما بغاوش عليك جميلة. مالكي؟ داو كاع صوالحهم في يديهم ماهمش ياكلوا. درت l'appétit حابسه انا كندير ستيرو. كادر الساس هادي لي احلى dédicace لكادر الساس. ربي يحفظك كادر. شنو نقول؟ قول له الدعم تاعك تاع البارح اللي هضرت مع سفيان عجبني. ربي يحفظك كادر. هاي يبغي خطرة يدير شحال صوت شبه مش خطرة. بصح قولي له سفيان خا هو اللي قال لي اليوم نتعشوا برا. جميلة دخلتها غير بيض. اوه شباب. صحتك. صحيت خويا. الله يعاونك. عاون اختي مسكينه. هيا كولي معايا flan. جيبي لها ملعقة اختي. flan ثاني طلعوا الحلو. جيبي لي ناكلوا الاخرين les crêpes. خاصنا حمله تكبيس تكبيس تكبيس. ها؟ الرجل الرجل الحنين نعمه. بصح غادي نعاود لك كاع من الزهيره. هي ماشي ليه ما نفهمش. قالت لك الرجل الحنون نعمه، زعما الانسان العاقل. كادر بصحتك الحنين ماشي الحنين. حنين عاقل. كاين اللي عاقل و جميلة هي مسكتلتها بالصوت بالتيو. قال لك بصحتك. لا c'est vrai ضربتها ما نكذبش عليكم، بصح مش ضربتها عاقه. ماشي هذاك الضرب تاع اللي يدير المايو. كي بغيتني ندير لك المعرض جميلة نكويك بالاخر بالخدمي. كيفاه؟ ان شاء الله هذه الطوطه الجاية. كرفد لي فاتحة تزوج لي. يا رب يا شباب تتزوج معانا؟ ها اختي اللي تبغيها انا ما عندي، انا نفدك الفاتحة ولا ما كانش يبغيك اختي. هيا كولي هذه الجهة تاعك. جميل واش نجيبو منال؟ تلحقني بال moral كي ترفد حوايجها. منال مسكينه توحشناها. هي مسكينه هنا منال. منال وراك الا داير حشا emporter على بالك بلا حشا. منال ثاني بنتي مسكينه، بغيتي غير انت تقعدي في الساحة وحدك. كيف بنتك؟ كبيرة منال. انا كبرتها وما تبغيها الله يرحمها. مالك؟ ما تكونيش كيما نقولوا باغي تسيطري كاع على. شيء. كنت جيتي حرية على المواعين وعلى القضيان وعلى النفيض وعلى شي حرية وقاعدة connectée connectée. حرية. ما كاينش حرية. انا وحري وكراندي ونبغي نقعد. انا ماشي حرية على القضيان. على من؟ على الناس. بغيتيني نقعد خالي داري لا حنين لا رحيم. انا حرية على الناس ماشي على القضيان. لا خالتي داري تولي زاوية وغادي داري ندير فيها يزعر. شو عندي الحباب؟ شهية. حبة البيضة يا ربي يخليك انت شتي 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 مساكين والله والله انا غير ضحكت. سكتي خليني نشوف بيضتي. اش دخلك؟ يبغوني ومكبرين بيا. يا الحرية يا السمية يا اللي يا اللي يا اللي. بدي نشوف بيضتك. قلت لي بيضتك رايحة مسكينه. انا وغير ضحكت معاه عندكم مساكين. الله يجعل ان شاء الله هذا الاسترو ربي يخلي فيها البركة كيما كبروا بيا. انا غير على حاجة تاع والو. شتيني نفرح نفرح. شدي باغا يديك وشوفي شوفي شو قصدك. يا ربي سلام. هاك عندك. ربي يخليكم ان شاء الله. واو ناس جوج خبز ما خبز. وها هو ندير الخبز. ها هو لا كل حاجة يحضروا عليه. ها وملايتنا الثاني بنتي تحضري لي في ملايتي تاع داري. زعما ملاية هنايا الزينة وعندنا ماشي شابه. لا كيف لا ماشي كيف كيف c'est pas pareil. خلصني. صحيح نهضروا عليه ما عندناش في الشرق كيفاه يسموه. يسموه soufflé. soufflé soufflé وكثري الفارينه الاخرى الخميره وكثري السانوج. وندير بالاخر السانوج. السميد. السميد الكحل. لا هذاك الاخرى يسموها اي تندير بالسميد الكحل. تندير بالقمح حق هذه. واه ديري السميد الكحل. على بالك يحوسوا على السميد الكحل. كاش كاع السميد الكحل. انا نسقسي نشوف. لا كاين سميد الكحل. هذه سي السميد يكون ابيض يولي كحل. الكوشة الكوشة الكحله. لازمهم داخلين. اي قالت لك نقصت ولا التليفون كي والو؟ لا التليفون كي والو. شنو نقصنا؟ هذا غساس راك في القلب وراك في القلب وتمنيت تشوفني انا وجميلة اليوم في restaurant. بصح انا نسفتي. جاتني. قولي استغفر الله. استغفري استغفري ما ديريش كي الحيوانات. استغفر الله. حوجي. استغفر الله. دنيا الله يفرحك اختي. نقولوا لك لا. لا هاي لا قولوا في الدار. ان شاء الله في الدار دوك شوية هكا نديروا لكم live. Mais ال live غادي جميلة شي لقاش الدخلة تاع باغبي. تاع باغبي. لا ما ندو. شفتها عندي. يا واو. انا غادي نخير سروال واحد اخر وشغل هكا كي costume. انت تلبسي سروال. انا حياتي بسراوي. بصح بدي تجيبي لبسي. عندي les robes. تعرفي pattes d'éléphant. Pattes d'éléphant. Pattes d'éléphant pattes d'éléphant شباب هذا خرج جديد. كي داير؟ شتا في وهران. كي داير؟ تجي تعرفي كي تلبسي كي جلابه. Pattes d'éléphant ولا pattes d'éléphant؟ لا pattes d'éléphant. ما عرفتش. Pattes d'éléphant pattes d'éléphant. ايه كي داير وصفه؟ اه؟ وصفه. فنوصفه لك. جالك كيما هكا بصح شتا تعجيب. وين شتيه؟ صاي تخيلته باين. قلت لي جايك شغل يتبس وسروال صاي باين. جميلة. لا ما خصنيش شي. هذا اونص pattes d'éléphant ما كاش كاع. انا كذبتها عليك وانت قلتي لي شته. كذابه جميلة 10 كذابه. كذبت هذاك كنت لا ما تكذبيش. لا انا حسيت هذاك اللي جاي يلتبس اللي جاي هنايا عند السر. مالك يا حماريتي جميلة كذبتي كذبه معايا هاكا. شتو pattes d'éléphant هذه pattes d'éléphant كاع شفت في واحد pattes d'éléphant. انا كذبت عليها تلبس كي جلابه قلت لي شتها. جميلة. بصح انا قلت لك فادي لي فا. عقلوا بلي جميلة تكذب 10 في الدقيقة، كذابة 10 خطرات ولا 100. لا بصح انا لا يليق نطيحك في هذه المواقع باش كاش نهار ديري live ولا اختي خرج هذه الدنيا، يليق toujours ندير لك حساباتك باه يعرفوك. جميلة كذابة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هنا تحبس. لا قلت لك كذبتي 10. انت قلت لي جاي انت، بس انا حسيت لي جاي تريكو هنايا، اللي جاي هنايا. حوجي انا صاي هيا نخرج. هذا سبحان الله كنا نضحكوا جاتني حاجة هاك. الله غالب انا عيني عمرو بالدمعة. قلت لك ما كملتش. سبحان الله ربي يشوفي. جاتني حاجة كي احساس وراني نقول سبحان الله جات هاك في العقل، هي جات في العقل وعيني تحجروا بالدمعه. كي نهود ال live نقدر نبوح لك بها. وعندك كلمة مساكين ما بغاوش علينا. عندك نايمار الله يغنيك ان شاء الله من حيث لا تعلم. شنو نقول لكم، الله يفرحكم خوتي. ويسو الله ان شاء الله يبعد عليك البلا والمصايب. نايمار الله يعزك وكاع اللي دخل عندنا مرحبا به. هذا شوفي هذا ربي داير لنا في لقطة تجي فرحه وفي لقطة تجي بكيه. هذا رب سبحانه. وما ادري شفتوا انا ما ندابش على النعمة وكل شيء، بصح شنقولوا الدنيا ماشي ساهله. كاع ما واسو عندك وين داروا ايموجي تاع زعاف كاع. كادر ايوا هيا عائلتي، كي ندخل للدار هيا الله يفرح خوتي.